كان عندك كارطه حمراء اللي من تمديها؟ عندك carton rouge كيما هذا. كيما هذا. كيما هذا، لو كان اللي من تمديه؟ تردد، نبدو التردد تاعي. مترددة بزاف. و des fois التردد تاعي يخليني نضيع فرص كبار وملاح ليا. عطيني كاش فرصة ضيعتيها بترددك وكانت فرصة العمر بالك ليك احلى. والله غير بزاف كاين. كاين، خاطر نعطيك حاجة ضيعتها، اني بلوكيت عامين في الدراسة تاعي. بالك كون ديت ديبلوم قبل كون راني خدمت قبل ما نمثل، فهمتيني؟ فهمتي قصدي؟ تما العوام هذوك، العامين اللي راحوا genre راحوا. علاش بلوكات احلام les études تاعها؟ على الحان الشباب والعام الاخر. شفتي ما فادتكش الحان وشباب؟ لا، au contraire، ولا والو، au contraire. بلوكيتي العوام. تجربه عمري ما ننساها وفادتني في حياتي، في الحياة، ماشي غير في المجال الفني. برك كون قريتهم كما نقولوا حنا، نحيتهم عليا وديت الدبلوم وخدمت قبل بالوقت، بالك كانوا عندي فرص اكثر. très bien، هذه هي الكارطه الحمراء. الكارطه الحمراء مدها للتردد.